الو السلام عليكم. la suite ديال نفس الدرس ديال لا شالور الى تمبيراتير. الوغ ديستانغي شالور اي تمبيراتير، يعني كيفاش غادي نفرقوا ما بين لا شالور الى تمبيراتير. اكسبيريونس واحد التجربه. الوغ اون تروف ان بيك بنزين. هاد البيك بنزين هذا، هاد لو بيك بنزين اللي هو هذا هو موقد النار جينيرالمون، يعني هو الموقد ديال النار. الوغ عندنا هنايا لو، عندنا هنايا واحد الترمومتر. ها هو واحد الترمومتر. الوغ هذا واحد الغيسيبيان. ها هو واحد الغيسيبيان كيما قلنا في التجربه في لي دوني اللي دازو. خص الترمومتر ما يقيسناش. ها هو لو ريزيرفوار ديال الترمومتر ما يقيسناش لو فون ديال الغيسيبيان. الوغ دو ميم فاصون هي هادي علاش هضرت هنا. الوغ مخصوش يقيس لو فون ديال الغيسيبيان. الوغ ملي كنشوفو هاد الفلام هادي اللي عندنا هنايا، الفلام النار. الوغ كتعطينا لا شالور، كتعطينا لا شالور لهاد لو اللي هنا. الوغ كتعطينا لا شالور يعني كالون جينيرالمون ولا شالور. الوغ من الافضل نهضرو بلا شالور. الوغ لا شالور كتمشي لنا من الفلام لو، c'est-à-dire l'eau reçoit de la chaleur. Alors, c'est ça la cause de l'augmentation de la température. Alors, la première observation بالنسبة لهاد التجربة هذه الأولى كنهضروا على هاد، يعني كنهضروا على هاد التجربة الأولى. Alors, première observation هي أن la température. Alors, on chauffe l'eau, sa température augmente. Alors, la température de l'eau augmente. يعني كتزايد. Alors, car elle reçoit, c'est-à-dire l'eau reçoit de la chaleur. Elle reçoit de la chaleur de la flamme ديال النار دو بيك بنزين، ديال النار اللي عندنا في موقد النار. alors لو بيك بنزين هو هذا. alors par contre la deuxième expérience. alors ملي كنحبسو لو شوفاج، لا دوزيام اكسبيريونس هي هادي. ملي كنحبسو لو شوفاج alors en refroidissant l'eau, sa température diminue, elle cède de la chaleur. c'est-à-dire ملي كنحبسو غير كتحبس لو شوفاج كيولي لو بيردي لا شالور. هادي هي شالور. الوغ لا شالور كيبيرديها لو وكيعطيها لو ميليو اكستيريور. هادشي اللي عندنا هنا. هاد جوج ديال لي زيكسبيريونس غيعطيونا واحد الكونكليزيون. الوغ هاد الكونكليزيون هو لي تري امبورطون، وهذا هو اللي غيعطينا يعني الفرق ما بين لا شالور او لا تمبيراتير. هاد الكونكليزيون شنو عندنا فيه؟ الوغ لا تمبيراتير اي لا شالور سون دو غروندور ديستانغ. هذا هو واحد النقطة، يعني la chaleur ou la température de grandeur distincte. voilà. درجة الحرارة والحرارة مفهومان مقداران متفرقان، يعني ماشي نفس المقدار، بين يعني مختلفان. alors lorsqu'un corps reçoit c'est-à-dire gagne يعني reçoit أولا gagne ربح الحرارة أولا استقبل الحرارة de la chaleur, sa température augmente. Faites attention.
هادشي هما لي نوسيون لي تري امبورطون في هاد الدرس تقريبا. الوغ باغ كونطخ لوغسكي ان كورب سيد الشي اللي خصك تشد تقريبا كاع هما هاد لي نوسيون سيد اولا بيرد فقد de la chaleur, sa température diminue. Alors sa température diminue. Voilà. Alors تقريبا هادشي اللي كاين، يعني ابارتيغ ديال هاد الكونكليزيون كنفهموا ان درجة الحرارة والحرارة مفهومان مختلفان. الوغ كيقولك لوغسكي ان كوب غوسوا غاني دو لا شالور، يعني أي جسم استقبل الحرارة، درجة الحرارة ديالو غادي ترتفع. sa température augmente. Par contre, lorsqu'un corps sud perd de la chaleur, sa température diminue. Alors, et bon courage à tous. وشكرا على التتبع ديال الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا ولو القليل معايا في هذا الدرس هذا كامل.